صراط المستقيم. لقد حق قول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. هذاك الشيء اللي طرا راه ديال سميتها فاجعة وصافي. انا شفت داكشي في الفيسبوك وما كيعاود. انا شفت داكشي، كان الوالد هو من الناس اللي كانوا في المنصة ديال فوق الفيستيرات ديال ال terrain، شوية ضرب بهم الواد من الباب وما بغاوش يخرج، كيقول لهم الناس هبطوا هبطوا هبطوا، ما هبطوش شي شوية ويتفرقع ال terrain من الفوق، تفرقع السور من الفوق ويجي ليهم وما كيبان الواد تبارك الله شوية ويريب داك ال vestiaire. خويا كان لاح هو وياه، حيد الفوقية، قال لهم حيدوا الفوقيات، تلاح. المهم اللي تلاح داه الواد واحد 600 متر ولا 700 متر وشبر مع واحد الشجرة. الوالد وقيلا ضرباتو الصخرة شي حجره والله اعلم، الله يرحمه مسكين، والوالد الله يولي برحمة الله. المهم خويا ملي شد ديك الشجرة كيقول لهم با داه الواد، كاع ما فكر في راسو، وتبعوا راه مسكين راه جابوه هنا راه تقريبا راه نص كيلومتر فين لقاوه. يوم جا خوه نيت الناس جروه، جا خوه كيورك عليه كيدير التنفس الاصطناعي والو يجرب كيخرج الغيس، دابا شرب الغيس. ولا اله الا محمد رسول الله. راه ماشي هما، راه هما عدد فيه الدراري تلاحوا حتى هما كيخرجوا، وشي راه داه الواد، راه باقي واحد السيديت راه باقي ما لحد الان ما لقيناش. الله.